وراه تا هو conducteur travaux نيشان. الاولى مانيش راضي نقول لك من المشروع هذا جيناه عندنا عام week-end déjà les dates prévisionnelles بدلتوهم، هاك تشوف هاي تبدلت les dates monsieur. لا لا لا، بدلتوهم. حبيت نعرف وراهي la date الاولى. الاولى 2007، ايه زادوهم. لا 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 لا، شو entre 2000 سبتمبر 2016 و سبتمبر 2024، donc la fiche technique تاعك n'est pas à jour de septembre 2016 à septembre 2024، voilà. oui monsieur الوالي. voilà، هذه خليها الكليك حرز، روح اقرا عليها ايه الكرسي. معليش، صحيت سيد الوالي. انا Batimetal كذا سوار تاع الدوله، projet كان هامل سنين، d'autres ولاية هم في الكمات. وراهم retard فاني في ال plancher. حنا دوموندينا l'ONAC، دوموندات باه يديروا يخدموا en parallèle le radier مع des engagements معنا ولا vous n'êtes pas habilité؟ donc قول لي، انا je suis terre à terre، الا راك habilité à prendre des engagements نهضر معاك. انايا هنايا كي جيت هنا كاع في début راني فرشت هنايا déjà six couches تاع GNT. إيه couche par couche. إيه. دروك انا هذاك ال radier la dalle انا هذه اللي كيديروا لها l'implantation. فيها mauvais démarrage، ما فهمتنيش، النهار الاول ما ديماريش على الصح. شنو مقاول تقول؟ انت conducteur de travaux، وراه المقاول؟ وراه؟ ما جاش. ما جاش ما جاش ما جاش. بلغك. حنا هنا. بلغك سيد الولي، راه جا ممثل الوزارة الخضراء الاسبوع اللي فات. جاونا. كنا هنا، عطى وعود، وجات اللجنة البرلمانية عطانا وعود، في كل مرة يعطي وعود نتاع هذه الامور اللي راه يتكلم عليها اليوم. كي اللي جات اللجنة البرلمانية قال عنده الكلام اللي يقول فيه الاخ، طلبناه منه في ذاك الوقت ما نفذوش، جا ممثل الوزارة هنايا ما نفذوش، واليوم راهي نفس الافكار الدور. الان انت راك ماكش ممثل القانوني، انت راك conducteur de travaux لنا على حسب les moyens. إيه. انا je vais interpeller المسؤول تاع الشركة وشوفوا من بعض مع الدولة باش ما يغلطش وما يستعملناش deuxième collège هنا. siège تاعك وين المقاول؟ في تيبازا. في تيبازا، راك في تيبازا وجايني هنا تير ديرني هنا محطة ثانويه. قول المعلم تاعك، شوف، قول لصاحب المقاوله انت راك خدام هنا، انا المقاول دوك نعرفوا نجبدوا الوثائق اللازمة تاعو وباش يعرف باللي هو غلط. les bricoleurs ما يخدموش عندي هنا في تير، والمسؤول تاعك c'est un bricoleur. مش الاجال نطبق عليه الاجراءات الردعيه et on va proposer ça، on va proposer mise en demeure المقاوله، وعندنا مقاولين اللي هنا في تير خير من المقاوله تاعك ألف مرة. لو كان Batimetal شاورونا نعطيهم شورت وكانوا يطبقوه في les délais et avant les délais. جيت مرحبا مقاوله dans le cadre d'une procédure، جيت من تيبازا ولا جيت من تمرست، مرحبا مرحبا، اي مقاول مرحبا به، بصح تحترم الصفقة اللي عندك معنا. تابعونا على المواقع التالية.